هلا زي ما هو مهم اني انا استعمل ال simulation واعرف استعمل ال simulation واطلع منها results، ايش لازم اكون فاهم؟ انه هاي ال simulation لها limitations، okay؟ فيها limitations، ما تقدر تعطيني كل شيء 100%. شفنا المثال اللي حكيناه قبل شوي اللي هو ال input data، اذا انا ال input data حطيت ال incorrect input data. احد الاشياء اللي لازم ننتبه عليها، ممكن ال parameters اللي حطيناها ما تكون truly representative. يعني مثلا متذكرين حطينا first order او third order system، وحتى اذا ال system صحيح، اذا انا متذكر صحيح، كان عندنا 1 S plus 1 مثلا. يعني قديش tau هون؟ قديش ال time constant هون؟ واحد. اذا هون tau 1 بتساوي 1 second، 1 على 3 S plus 1، اذا tau 2 بتساوي 3 seconds، وبعدين هون عندنا 1 على 5 S plus 1. وطبعا هون عندنا ال input data او ال input signal، احنا كنا مختارين اظن step function، وهون عندي tau 3 بتساوي 5 seconds. هلا انت مفترض انه ال system الحقيقي له time constant 1 هون و3 هون و5 هون، وشغلك صحيح لو هذا صحيح، بس ايش بكون لو ال system هذا الاصلي ما كان هذا واحد، كان نص او 8/10، او هذا ال parameter ما كانش 3 مثلا، او ال system اصلا انت مفترضه third order وهو كان مثلا second order. اذا ال parameters اللي هون مهم اني اعرف ان ال parameters، او لو تغيرت بعدين ال parameters، يعني ممكن انا حطيت parameters وبعد شهر شهرين تغيرت، يعني هذا ممكن مشكلة ثانية. Or if parameter values change with time. Okay؟ ممكن هذول يتغيروا مع الزمن، ممكن يكون في عندي خطأ، بدل ما يكون واحد مثلا يكون 0.8 او هذا يكون 2.3 او 2.7، okay؟ هاي احد مشاكل. بعدين احيانا موديل او mathematical model، ايش ال mathematical model؟ ال mathematical model هو الموديل اللي بحاول يمثل ال system الحقيقي اللي انا بنيته. هذا ال mathematical model might be missing some features of the real life system. فممكن هذا ال mathematical model اللي انا حطيته ما يمثل كل المشاكل، مثلا ممكن ما يمثل مثلا does not include nonlinearity. هاي طبعا، او ممكن جزء من ال system الحقيقي مش موجود في ال mathematical model. في ال mathematical model كمان عندنا ال simulation. ال simulation ما بعطيني optimum solution، ما بقدر اوصل ل optimum solution، بعطيني output، بدخل input وبعطيني output، بس ال simulation does not provide. ايش يعني optimum؟ هو مثالي، الامثل، ما بعطيني ال response الامثل او الحل الامثل، does not provide an solution. كمان simulation takes time. مرات ال simulation، طبعا ال systems اللي انتم عملتوها في ال lab كانت بسيطة، بس لو عندي system معقد يمكن ياخذ ساعات حتى يعمل running. بشغل ال system وبتركه ببدا يشتغل، يمكن ياخذ ساعتين او ثلاثة مثلا حتى يعطيني simulation او يعطيني الهاي. هذا احيانا مكلف، واحيانا simulation requires high processing power. اذا ال system معقد جدا high computer processing power and speed. لذلك احيانا بعض simulations بيحتاجوا ل super computers. بتسمعوا بال super computers؟ Okay، لانه احيانا انا ما بقدر بقدرش، يعني بدي processor قوي جدا حتى يقدر يعمل simulation. هلا بعض احيانا كمان عندنا مشكلة بال random events، difficulty with، رغم انه هاي لها حلول طبعا، simulating randomness. في اشياء ما بقدر اتنبا فيها، صعب اني اتنبا بتسونامي او زلزال. قد ما يكون عندي strong simulating power مش بسهولة اني اتنبا ببعض random effects. Simulating راح احطهم بين قوسين predicting random events. Okay.